بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ليس عليك يا رب. صلى على النبي. حدوث ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. عليك والله الشيخ الصلاة والسلام. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. عليك صلى على النبي. صلى على النبي. صلى على النبي. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. اللهم صل على النبي. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه صلصلنا من النبي. عليك ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه اهو والله اهو ماليش دعوه حبيبك من زمان. مش هو اللي بتوعنا احنا، دول بتوعنا احنا والنبي استمخ والنبي. ليس عليك يا رب. روح الليلات نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. الله يا شاطر. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. هات لي بول
ليس عليك ليس عليك نورا نهدي به من نشاء من عبادنا صلى على النبي وإنك لتهدي وإنك لتهدي يا شيخ يا ابن الشيخ وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط صراط وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط صراع الاعلى مستوي على الاعلى مستوي ليس عليك ليس عليك صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض اهدي النور نطيجي ألا إلى الله تصير الأمور سبح اسم ربك سلوا الناس تاني نعم مش عايز بقى تعبنا بقى ايوه النبي نعم يا هو اللي يقول لك ايه اللي مش هنبقى انت عاوز كده تمام اهو وإن